وبما أنني على منبر الحق، منبر الزهراء روحي فداها، الحكمة تقول: لا يلدغ مؤمن من جحر مرتين إلا نحن لدغنا ولا زلنا وسنبقى ما دمنا لم نحسن الاختيار. كيفنا اجوا جابوا الحرية، كيفنا اجوا جابوا الحرية، يا من ساعة السودة على هالجية انفتحنا مالت الله الانفتاح الزين، التريده بخاطرك فتحة مثالية، القطار يطب عرض بحدودنا من الخور، الجماعة هناك هم فتحوا الغربية، وقبل من مرقة الزور على الاسكالوب، وقامت كنكت على الفيس بدرية، تشعر بالسعادة. كيفنا اجوا جابوا الحرية، يا من ساعة السودة على هالجية انفتحنا مالت الله الانفتاح الزين، التريده بخاطرك فتحة مثالية، القطار يطب عرض بحدودنا من الخور، الجماعة هناك هم فتحوا الغربية، وقبل من مرقة الزور على الاسكالوب، وقامت كنكت على الفيس بدرية، تشعر بالسعادة من الصبح على الريج، وعافت بيتها تبوق الحرامية. شعب قبل من مرقة الزور على الاسكالوب، وقامت كنكت على الفيس بدرية، تشعر بالسعادة من الصبح على الريج، وعافت بيتها تبوق الحرامية. شعب دير بالك تمتعض وتلوم، إذا رايد تلوم عليك وعليه، أنا وإنت رفعنا الفاسد من القاع، وقلت له تفضل اصعد للعرش بيه، لحق صوت الما ينتخب مأثوم، اصبعك غطة لا تحرم الحجية، ركضنا بغير عرف ركاض على الصندوق. شعب دير بالك تمتعض وتلوم، إذا رايد تلوم عليك وعليه، أنا وإنت رفعنا الفاسد من القاع، وقلت له تفضل اصعد للعرش بيه، لحق صوت الما ينتخب مأثوم، اصبعك غطة لا تحرم الحجية، ركضنا بغير عرف ركاض على الصندوق. العميان السياسة انطينا عوجية، اصابعكم زرق، سألت نفسك ليش جنابك منتخب قارصتك الحية، تحكي وطلع ساذج، تحكي وطلع ساذج، بويا متعافين، اشو زياراتك اقرايات ليلية، تحكي براحتك، تنتقد كل شي، تقول شو تريدون، عم انطونا حرية، لا ما رايدين، نريد عزرائيل يكرفك انت وامثالك اللوقية. تحكي وطلع ساذج، بويا متعافين، اشو زياراتك اقرايات ليلية، تحكي براحتك، تنتقد كل شي، تقول شو تريدون، عم انطونا حرية، لا ما رايدين، نريد عزرائيل يكرفك انت وامثالك اللوقية. اكو غير النفخ والصفق والتنظير؟ ايش قبضت من الدعاية الانتخابية؟ العراق اللي يندعي تارس الدنيا حروف زحمة، يبيع صوته بصوبة نفطية، فئة يصيحون لك خط احمر ام حسين، وفئة يعبدون تاج الراس ابو عطية، واحنا بين ربع عطية وام حسين، غدا الدولة وعلم كل خمس واوية. خادم سيدنا، فئة يصيحون لك خط احمر ام حسين، وفئة يعبدون تاج الراس ابو عطية، واحنا بين ربع عطية وام حسين، غدا الدولة وعلم كل خمس واوية. يا اهل باكم صح وحرام البيت تعرفونه؟ نعم، سموه شعلية، ابو الشعلية شاياه اللي مو شعليها، جيب هنود تعدل لك الوضعية. بويا فلان باقك، بويا فلان باقك، لا يشور بيك، زين فلان هم لا، امه علوية، ابو القاطر رصاص معود اهل شيوخ، يا بلابس اسود طيبة البنية، شاياه ابوي البن نجف باقاك، لو ام التي باقت الخرجية. علو وياكم، بويا فلان باقك، لا يشور بيك، زين فلان هم لا، امه علوية، ابو القاطر رصاص معود اهل شيوخ، يا بلابسه اسود طيبة البنية، شاياهو ابوي اللي بالنجف باقاك لو ام التي باقت الخرجيه. علي وياكم علي الياهل يجي تهوسون، علي يم ذولا ما ينجاب طاريه. علي وياكم علي بس للحشد تنقال، علي ويذب رقبته على اليزيديه. علي وياكم علي الياهل يجي تهوسون، علي يم ذولا ما ينجاب طاريه. علي وياكم علي بس للحشد تنقال، علي ويذب رقبته على اليزيديه. علي وي الذي لولاه من ذليت، وعلي وشاهوست يم الوهابية. عاد انت افتهم ياهم وميز زين، ياهو اللبس شيله ولبس بيريه. والسلام.